أزول أزول يا سيمان مرحبا يسون. إيوا قال يدي تبان دقي ذي ثمور ثم فران تمور أو نديني مرحبا يسون. الساقي بوغ وند لا فيديو سي الصباح على ماذا الصباح على ميدير أو نديني بوغ وند تسيخيا تبعثي درتي دا كومونتير يهان ان شاء الله لا فيديو بوساكا كنت تعجب. احلى سلام، احلى تحية لاحلى احباء احبائي، نقول لكم مرحبا بكم les abonnés الجدد اللي انضموا للقناة. نقول لكم ان شاء الله يا ربي المحتوى يعجبكم. اليوم بديتكم معايا من الصباح حتى العشية كيفاش جوزت نهاري في الحوش، انا وراجلي bien sûr. شدينا الطريق مع الصباح هكذا نروحو باش نلقطو الزيتون، خاطرش كيما تعرفوا موسم الزيتون بدا، على بها نروحو الصباح ونوليو العشية. ما كانت سوايم نغافري تيموتو كاروش، نكشم ذاكي ذي تدارت تيموتو كاروش. ايوا كنا نروح على خيالنا غاد نيقظ الزمور، خاطر نكوني ذاكي يا قد تروح الصباح ايوا كني تيحقظ الشغل، خاطر تروحو على الصباح الشغل كنت تيحق دارا c'est pour ça تروحو الصباح زيك. ايوا كني تمديت ادنا نجمع ديك سنسلك لشغاينا. En même temps profiter l'occasion فيلمي غاوند شوية تدارت. ايوا كني تدوم يدي تدوم يدي حالا ما ذيخيا ديك تتكسم يخيق ديك سونا نسينا تدارت تيموتو كاروش تيسين صغورين كيني انسي la chaîne نكولا cuisine ناغوني وقريتي تابع تدارت الدوايين تدارت نسان surtout surtout اي غاليفنا الى ندير غرفة ان شاء الله يا ربي تسم بخير ويا خير. هنايا وصلت للدار عجوزتي، رحت باش نجيب ادوات سمحوا لي على العربية تاعي. جبنا هذا نقاس نكون قبيليه مقص، نقولوا له بالقبيليه لمقص لي نحيو به الزيتون. كي جبتو رحنا directement للحوش تاعنا وين لقطو الزيتون. شفت عجوزتي قعدت شوية معاها، بعد رحنا directement للحوش. ذاكي روح دار سخم مكحت ويهم دمع دا شو حوجه وطفى بري ذات الدار وكني انا روح نيقظ الزمور. ذاكي ثورا ذاكي امكان كي قارنس ثيغيلت ثيغيلت امكان كي سقارن ثيغيلت ذا مكان يشبحنا مليح ذي تدار تيموتو كاروش. اش كيت ديك دافض يخامن moderne دافض يخامن زيكني ذاكي سيف شبحة ومكاناكيا ويفكا يسر les dessins كي يخدم مهنا سيني خثان مير تمقرات ان شاء الله يا ربي. او فان او فان يكون تكميوك تدارت وتعرق مكاكيا خاطر تدارت كي تشبح ماشي ذكرى. اثاني هي تدارت سداو فريد تيد فيلميغ quand même سا ال charme سا السر تدارت كي صغيرة يغار سي كل جهة عزتك سي كل جهة اكيد عجف كثار صغيرة شيميا فيها ميح ميح ان شاء الله كان يا ربي اذكميا كان مكان اتكميا وتسقعد ميح وتغاي تدارت يفنتو درينا ان شاء الله. استقف غلا واي في اللاونت ولكن انا وضع الخيار وانكم الجهاد خاطر انت وانا ديوان كوارن ديك سكواس خاطر الحاجة كي قد تسلك ديك خاطر الشتوى الشتوى صافي هي قد تسلك لشغالي وكني ازمورو يركو يارا au même temps الفور كي ديتي حقا خاطر تيوارا quand même شوية القوق السمير صافي تبروفيتي نبدل l'occasion يا وانا كيا ما دي شرق يطيج. اي انا نكون سكواساكيا غازمورني غاوندو يا شطاس صافي نسى شوية افيد نكس ان شاء الله هاي نديف كان ديك البركة. حبيباتي هنايا وصلت للحوش، شوفوا سرحنا الدجاج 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 والله العظيم صوتهم يهبل، surtout هذاك الديك عنده واحد الموسيقى روعه. donc هما سرحناهم وراجلي هنايا راه ينحي في الزيتون وانا نستنى فيه حتى يكمل كامل هذه الشجرة ونلقطها ان شاء الله. نتا غادي يزكو سي الجهة كاين طفات تزمورت النظام تدي يقضى سي الجهة نعاون دسكوساكي ذاقين كان مي نغدين لاند الفركة وثنججيارا صافي ديك وقد يقضى تزمورت سيما غادي كفو نتا ازواي سي الجهة ثاير. ومن بعد سينا نكوماسي يمكن نخدم نكوني اد نزوير سي المضارة سورتو ما هي تمديث تمديث يقد زوير تسكفريد عندها تعدين الغاشي. وبعد سينا غاد كوريض عندها زكاينه باغ اكزومبل دوغايض ما يحرصك كان يحي ادوغايض تكميض الجهة ثايضنين. المهم تكسر المضارة خاطر المضارة ديريت ما تشفام راني باسي ذاكي القاعية يك ثغوم ذا زمور الله يبارك يعني الغنى كاين ديال خاص الحبيس ضرقاق مي ما شاء الله الا وزمور سكاساكي جارة انتقلي باقاين جارة وياش خاطر نكون نمشي نخدم كل سكاس زعما سكاس ديالو وسكاس يتالوارا اسكاساكي غاثان امشي ديني الا كان القيس شي طاح وياش عطاس صافي اشو بنادم يتججر عرفو يفكد الخيريس يقرا تجض وتذكرض غادي يروح كان كاكيا وغادي يركو يقا نستقنع سوين غادي في سيدي ربي خاص شي طاح نستقنعيس واسنك القرار خاطر الشيطاني يزمر هذه بوركث وذي يغايض الخير مقران سي بور سا كي قرا تحقرض عطاس عطاس توايا توايض توايض شي طاح ستين اسكو سيدي هدي يقض ويا شاطاس اي غار كان اسمعي وطاس روح تيقض نو خاص شي طاحني غاد روح هذا ستيك يقرا نفكي تقرات ديك السلفراكا يزمر دي تقراتني نهار نيكو يدي فكاي تقرات تقراتني كسان دوا عطاس خير بونكني يسكواس نعدان ندا الى يخير صافي نحم يق نحمد ربي ونستقنع وثنشكر سوين اذا غادي فيا خاطر نت ماذا غتتراجع كان عطاس تحقر شي طاح ربي اذا غني ربي توايا صافي يقي شو غايك هنتكميض وهنتخدمض اكني يقي حي اثاني هي كفاتيد نكيني قيا روح عادي وكني غادي يقضى ني غاون غادي يقضى عندك ني ثلاي مضارة غاطاس الزويرة سينا ومن بعد الدورة وغادي يحو سياقي سياقي حالما كفيغت. والله c'est un plaisir يا وانا كوزمور يخياوي كلي غاف اهدرتك يخياوي صافي تصنتك الصوت سيا وسيا يسوغان بولاش استوي باباتن والله c'est un plaisir اش كي ثميح يا وانا كوزمور تعميرتي يخياوي او تسندوك مدنا اسازمور صافي شغل وياش الوحش مسيك ما تروح هذا في الدنيا ثوك في دمية وانا كوزمور وياش الوحش خاطر نتي خياوي وكامرت كل يوم كل يوم ندير واحد يقف على الوليد. ثويا شحال لي ريسكي تيين ملايين رقيت مسكيت تزمرين سورتو ما يلقهني غايين داساون امكات تاين امكات تصوبن والله العظيم سبخا ديريكت بورطابل باسكو الشروه امكا كندي صوب صافي لازم ندير فيك ربي الصحة وتحذرني ما نسن يا وانا كي وزموري وعا ذاكي ثورا ادكم غادي يقضى كي وندير افري ذاكيا الا ما يكفى ودو غايا هاد الجهة ثايضنين ان شاء الله. حبيباتي هذا اصعب موسم، خاطرش فيه عناء، فيه شغل بزاف، على بها زيت الزيتون غالي. شوفوا كيفاش نجمعوه في البرد، في كيفاش نقولوا كاين فيه بزاف معاناة كي نجمعوا الزيتون. شوفوا نفرشوا الشكارة هنا كي تلقطو هنايا نروي مرجوج نروى ما شمضي فاسني كي مرجوج نير كل تقضى شو كي دي تقسن اتلحظ سميط تستغرو ما كاس كان صافي صافي سمح فيا صافي ندير غير تصل العثاف ذاكي فاش ونتسنى لي ما جايي باقي تشا مي فغي هذا ونديني غير سايا طاس العثاف لازم مور يقاس ويقاس لامبيونس، خاطر ما هي وحدك مخيك هذه تمسياي و اتبضوض تمسيا دوك يمخيك و دي فوا يروح يمخيك كي ديا في حي مازال كي ثامليني وتحرك كذا مي بار كونطر ما ينفوس تفقد اتيقظ ما تهضر فوالا. اثاني هذا كي نسلك داينو من زمان كوميم نكسد المضرة استفاد شي طاح سيسينا انكمل نقدشو كي الوحوش نسا وانا نجمع سخن فوالا. حبيباتي هذه هي انا صورة مصغرة لنساء القبائل فوالا، صورة مصغرة خاطرش كاين بزاف اللي يعانيو اكثر مني ولا اكثر ب100 مرة. صافي هذه صورة مصغرة لمعاناة المرأة القبائلية في هذا الموسم، موسم الزيتون. شوفوا خرجت الصباح مع الشمس وكلش، شوفوا وين وقتاش رجعت للدار. صافي نخلي داري نخلي ولادي نخلي كلش، ومن بعد كي نوصل للدار نطيب الماكله. صافي معاناة كبيره. نقول لكم ان شاء الله استمتعتم، ان عجبكم الفيديو نقول خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اتاني هي كولا سي الصباح من المصباح فغ الصباح زيك وغير ديك ماضي إيه تيكا لي ساكريفيس تمطو تقبايت يبغانا تخدم خميس يبغانا تعاون ركازيز هذا ونتيني غنجيكم دي الامان دي ثلويث على فيديو دي ان شاء الله ما يبغاو حنين. باي باي.